مرحبا، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. فيديو اليوم راح نحكي شوية عن جوان وليليان، بس قبل ما نبدأ الفيديو حطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس على مود يوصلكم كل شي جديد. يلا نبلش الفيديو. الكل تقريبا يعرف ان جوان وليليان تحجبوا، واكو هواي من التهجمات اللي وصلت لجوان وليليان، مثل هم بعدهم صغار او مجبورين على الحجاب واكثر. وهسه راح نجاوب على التهجمات اللي صارت لجوان وليليان. اجى تعليق مجبورين على الحجاب، ماكو بنية تتحجب غصب، اذا كانوا ما مقتنعين فما راح يتحجبون. ثاني تعليق هم صغار، صحيح هم صغار بس الحجاب ما يتطبق على صغير وكبير. واكو هواي ناس يقولون ان هم غاروا من جنى بحفلة حجابها، ما ادري اذا هم غايرين او لا، بس برأيي ماكو اي علاقة بالغيرة. اب وام يريدون يحجبون بناتهم، ماكو اي غيرة بالموضوع. 4 اجى تعليق لاخ يقول انه هم سووا حفلة على مود المشاهدات. الجواب هم ما ادري اذا على مود المشاهدات او لا، بس برأيي انهم من حقهم ينزلون فيديو يحصل مشاهدات. واكو هواي ناس تهجموا على جوان وليليان على اليوتيوب بسبب المشاهدات، بس الفيديوهات التهجم كلها كذب. وبنهاية الفيديو احب اقول لجوان وليليان الف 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 مبروك، وان شاء الله تفرحون بالحجاب. واحب اقول للبنات البقية انهم يتشجعون ويتحجبون. وبنهاية الفيديو لا تنسون لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس على مود يوصلكم كل شي جديد. ومع السلامة.